السلام عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديدة. في الفيديو هذه ان شاء الله راح نشوفوا لي ديفيرونت زيديسيون تاع لو اس جي بي دي اوراكل. قبل ما نحكي على لي زيديسيون تاع لو اس جي بي دي اوراكل حبيت نفهمكم حاجة. جيسبر تكونوا تفرقوا ما بين لا فيرسيون اي ليديسيون. داكور. باغ اكزومبل كي نقولوا باغ اكزومبل ويندوز 10 تسمى لا فيرسيون 10 ليديسيون بروفيسيونيل، ولا ويندوز لا فيرسيون 8 ليديسيون انتربريز، ولا ويندوز لا فيرسيون 7 ليديسيون انتربرايز باغ اكزومبل. دونك chaque logiciel ou chaque application ou chaque SGBD chaque programme en général عنده دي فيرسيون، وشاك فيرسيون عندها دي زيديسيون. كيما دركا اوراكل كيما شفنا في لا بروميير فيديو فيه لا فيرسيون 1 2 3 من بعد 8 9 10 11. داكور. وشاك وحده من لي فيرسيون هذه فيها دي زيديسيون. و ديروا في بالكم باللي بون هنايا لو كور هذا يحكي على لا فيرسيون 11 جي، مي لا فيرسيون 11 جي سي با لا ديرنيير فيرسيون، سي اون فيرسيون تري اونسيان. بالك سي با خرجت في 2011 ولا 2010 ولا ما جو me rappelle pas exactement، مي سي با لا ديرنيير فيرسيون. ابري 11 جي واش كاين 12 سي، وكاين 13 سي، وكاين 18 سي، وكاين 19 سي، وكاين 21 سي. داكور. مي 12 سي حتى ل 21 سي تشابهوا بزاف، كاين بزاف بيناتهم لي سيميلاريتي. ابارتير دو لا فيرسيون 12 سي بدا واحد لو كونسيبت في لا باز دوني اوراكل يسموه مولتي تيننت architecture, l'architecture multi-tenant, c'est-à-dire on peut exécuter plusieurs instances de la même base de données. هاد لا تكنولوجي هذه ولا هاد لا تكنيك هذه، هاد لا تكنيك تاع l'architecture multi-tenant ما تكزيستيش في 11 جي. بون هذه وحده من لي ديفيرونس اللي كاينين ما بين 11 جي و 12 سي. مي حبيتكم برك تعرفوا بلي 11 جي سي با لا ديرنيير فيرسيون. بون انا كي نحب نتستي اوراكل، نحب نتستي اوراكل نروح نتيليشارجيه. مانيش راح نتيليشارجي 11 جي فرانشمون، راح نتيليشارجي 12 سي ولا او موان 12 سي، او موان 12 سي. باغ اكزومبل انا اكطوالمون في اللابتوب تاعي عندي اون ماشين فيرتوال مدايرها في فيرتوال بوكس، ماشين فيرتوال فيها لينكس، وحط فيها اوراكل لا فيرسيون 19 سي. D'accord. Mais pour نتوما pour faire des tests simples تاع connexion à la base de données, tester la création d'une base de données, la création de tables, la création d'index, la création d'utilisateurs, etc. هاد les opérations يتشابهوا بزاف في toutes les versions, soit la version 11 ou la 12 ou la 13 ou la 21. هاد les versions, هاد les opérations simples c'est la même chose quelle que soit la version presque. D'accord. ما كاينش دي ديفيرونس بريسك، باش ما نقولكمش ما كاينش خلاص دي ديفيرونس، بريسك ما كاينش دي ديفيرونس. داكور. دونك quelle que soit la version اللي تخيروها راح تقدروا تستيو لي زوبيراسيون تاعكم ولا الحوايج اللي راكم حابين تتعلموهم. ميم سي لو كور هذا اسمه كور دو باز دوني افونسي، mais croyez-moi c'est pas du tout avancé, c'est un cours très basique في les bases de données Oracle. D'accord. pour ليكم نتوما en tant qu'étudiant les bases de données جدد عليكم، les SGBD جدد عليكم، يبان لكم حاجة avancée, mais croyez-moi c'est très basique. D'accord. بالك je préfère 11G par rapport à d'autres versions, peut-être pour une raison ما يدومونديش بزاف لا رام، باسكو علاش بلوس لا فيرسيون تاع اوراكل اللي راح تنستاليوها تكون بلو ريسونت بلوس راح تدوموندي بزاف لا رام وبزاف ديسك دور. حاجه واحده اخرى لا كومباتيبيليتي، قبل ما تنستاليو اون فيرسيون دوراكل فيريفيو لا كومباتيبيليتي وفيريفيو لي بريريكي، اسكو عندكم سوفيزامون دو رام
ou est-ce que le système d'exploitation تاعكم la version تاعكم compatible مع le SGBD. Par exemple ما تقدرش تنستالي la dernière version 21 سي اللي خرجت في جونفي 2021 ما تقدروش تنستاليو هاد لا فيرسيون في ويندوز اكس بي ولا ويندوز 7 داكور مش راح تفونكسيوني بيان راح تفونكسيوني بيان في ويندوز 10 سيرتانمون ويندوز 10 و لي ديرنيير فيرسيون تاع لينكس ولا العكس باغ اكزومبل لا ديرنيير فيرسيون تاع اوبونتو اللي هي لا فيرسيون 20 ما تروحوش تنستاليو فيها اون فيرسيون قديمه بزاف تاع اوراكل داكور دونك فيريفيو لا كومباتيبيليتي مع لو سيستيم ديكسبلوطاسيون تاعكم وفيريفيو ثاني les prérequis. Est-ce que vous avez suffisamment de RAM ou est-ce que vous avez suffisamment de disque dur? D'accord. Ou des fois même, est-ce que le processeur تاعكم قوي بزاف ويقدر يexécuter une instance تاع Oracle. Voilà. Donc madame عطيتكم une idée générale. Donc نحكيو على les éditions تاع le SGBD Oracle. عندنا 3 éditions principales. عندنا entreprise, standard و express. Entreprise هي l'édition complète فيها toutes les fonctionnalités كي تشريو بون ماشي توما بيان سور l'entreprise واحد ان étudiant ولا ان informaticien يشري فيرسيون entreprise تاع اوراكل ça n'a aucun sens donc les entreprises هما اللي يشريو la version l'édition entreprise تاع اوراكل donc lorsque une entreprise achète la version entreprise تاع اوراكل ولا l'édition entreprise تاع اوراكل راح يكون عندها accès à toutes les fonctionnalités اللي كاينين في الاس جي بي دي اوراكل داكور كاينه لا فيرسيون ستاندار راح تكون ليميتي بارابور انتربريز بيان سور لو بري تاعها راح يكون موان شار على انتربريز ليديسيون انتربريز ولي فونكسيوناليتي اللي كاينين فيها مش راح يكونوا كامل راح يكون اكسي ليميتي لي فونكسيوناليتي تاع لا فيرسيون انتربريز وبالك كاين ميم اون ليميت في لوتيليزاسيون تاع لي بروسيسور اي لا رام سيتادير لا فيرسيون ستاندار مش راح بالك مش راح تقدر تاكسيدي توت لا رام اي تو لي بروسيسور اللي عندكم في لو سيرفر تاعكم باغ اكزومبل عندك ان سيرفر فيه 4 بروسيسور باغ اكزومبل chaque processeur fait 4 cœurs ça veut dire 16 cœurs وعندكم باغ اكزومبل 256 لا رام باغ اكزومبل هذا سي ان سيرفر دونتربريز لا فيرسيون ستاندار بالك ما تقدرش ما عنديش دي انفورماسيون ديتايي دوكا بصح بالك ما تقدرش تاكسيدي لي 16 كور هادو و 256 لا رام هادو ستادير تقدر عندها اكسي ليميتي باغ اكزومبل بالك 64 جيجا لا رام و 4 كور باغ اكزومبل على بالي بلي اس كيو ال سيرفر لو اس جي بي دي اس كيو ال سيرفر لا فيرسيون ليديسيون ستاندار تقدر تيتيليزي 64 جيجا لا رام هذا ما كان ميم سي عندكم بلوس ما تقدرش تاكسيدي البلوس بور اوراكل ما عنديش لو شيفر اكزاكت داكور وكاين ليديسيون اكسبريس هذه مستحيل تستعملها اون انتربريز يستعملوها لي زيتيديون يستعملوها لي زاماتور اللي حابين يتعلموا يستعملوها لي انفورماتيسيان في لي لابتوب بيرسونيل تاعهم باش يتستيو لي فونكسيوناليتي باش يتعلموا كيما نتوما باغ اكزومبل دونك c'est une fonction c'est une version ou c'est une édition qui n'est pas créée pour les entreprises qui n'est pas créée pour la production pour les systèmes en production c'est une édition créée pour apprendre pour découvrir le SGBD Oracle هذا ما كان تقدروا تقولوا c'est une version de démonstration d'accord donc voilà هذو هما les éditions principales تاع le SGBD Oracle juste نعطيكم une information supplémentaire la version l'édition entreprise نتاع Oracle بصح تعطيكم accès ل toutes les fonctionnalités تاع Oracle مي كاين دي فونكسيوناليتي تشروهم وحدهم باغ اكزومبل كاين دي برودوي تاع اوراكل اسمهم باغ اكزومبل اوراكل جولدن جيت اوراكل داتا جارد اوراكل راك اللي هو ريل ابليكيشن كلاستر هذا باش تكريو ان كلاستر دو سيرفر دو باز دو دوني اوراكل هذا لي برودوي نتاع اوراكل اللي يخدموا مع لو اس جي بي دي تاعهم هادو لازم لهم ليسونس سيباري لازم لهم تشروهم وحدهم دونك لونتربريز اذا حبت تخدم هاد لي برودوي لازم تشريهم وحدهم داكور لا فيرسيون انتربريز تعطيكم اكسي جوست
لي فونكسيوناليتي اللي كاينين في لو موتور دو باز دو دوني. هذا ما تمدلكمش دي فونكسيوناليتي واحد اخرين. داكور، هذه سي اون انفورماسيون سوبليمونتير بون ما تحتاجوهاش في لو كور هذا، مي جات في بالي قلت نمدها لكم. لا فيرسيون اكسبريس تاع اوراكل 11 جي، واش هما لي بريوريكي تاعها؟ لازم لها ان بروسيسور، بون سي لو مينيموم، وراح تيكزيكوتي اون انستونس بيان سور سي نورمال، تقدروا تيكزيكوتيو اون سول انستونس. لازم لكم او موان 11 جيجا ديسباس في لو ديسك دور تاعكم ولا في لو ستوكاج في ليسباس دو ستوكاج تاعكم، ولازم لكم او موان 1 جيجا دو رام. بون 1 جيجا سي فريمون لو مينيموم بور موا باش تمشي لكم باش تما تيكزيكوتيو اوراكل اليز. دو بريفيرونس يكون عندكم 4 جيجا درام. بون جو بونس دوكا ما كانش اللي عنده ان اورديناتور فيه 1 جيجا درام، بالك الاخر عنده 4 جيجا درام. 1 جيجا درام سي بون، ما جو بونس با اكزيستيو لي لابتوب دركا ب 1 جيجا درام، صوف لي بتي بي سي هذوك الصغار هذوك بالك. داكور فوالا، دونك هذا واش حبيت نحكي لكم في لا فيديو هذه. لا بروشين فيديو ان شاء الله بالك اذا درت اون فيديو راح ندير لكم اون ديمونستراسيون تاع لو اس جي بي دي، ونشوفوا quelques exemples de requêtes ونشوفوا شويه لي باز دوني لي طابل اتسيتيرا. دونك فوالا، à la prochaine vidéo ان شاء الله.